السلام عليكم. الله يرحم كل من توفى في هذا السقوط ديال هذه المنازل، ولكن السؤال اللي كيطرح راسو، واش غير كيقولوا لك الدار ب 18 مليون 20 مليون والدعم كتمشي تشري؟ السؤال اللي كيطرح راسو للبناي، واش البناي كتعرف انت شحال الدار خص يكون فوق منها من طون ولا غير كتعرم وصافي؟ واش كتعرف ال poteau شحال يقدر يهز ديال الثقل ولا غير كتشارجي وصافي؟ واش كتعرف ما بين les étriers و les étriers شحال خصها تكون ولا غير كتخدم وصافي؟ واش كتعرف les épingles كيفاش كيخصهم يكونوا مكروشين وشحال المسافة وشحال الوسع ولا غير كتخدم وصافي؟ واش كتعرفوا الغرق شحال يخصو يكون واخا يكون صح ولا غير كتخدموا وصافي؟ غير كتبشبلو بحال التبشبيل ديال الدجاج وتولدو بحالنا حنا. مفهوم؟ كاين واحد الحوايج اللي ما يمكنش. واش كتعرف الحديد اللي واجبك ديرو ال cinquième والحديد ديال ال deuxième والحديد ديال السفلي ولا غير كتخدم؟ واش كتعرف السيمه اللي خصك دير ولا ما كتعرفش؟ واش كتعرف تخلط العجنه وكتعرف الوقت فوقاش تموت العجنه ولا ما كتعرفش؟ ولا هي كتخلطها من الصباح وحتى العشية وانت جالس كتخلط فيها؟ هذاك راه ولات اخويا غير الرملة هذيك. تفهمنا؟ راه اخويا رجعوا للدولة، الدولة راه كتعطيكم شي حوايج اقسم بالله الا الهربه. مثلا في الطريق ديال الناظور الزغنغان ديال الماشينه ديال ال train، راه كيجي السيد كيركب l'appareil ديالو كيشوفها كيقول له éliminer. الناس ديال العريض شاهدين على هاد المعاوده، كانوا كيخرجوا الكاميونات les malaxons ولا سميتهم هذوك ديال ال charge، كانوا كيخرجوا لبرا العريض كيخويو. الناس داروا السيرات وداروا الارض وداروا الاخر من داك البيطون اللي كيردوا لهم من la gare ديال ال train. هذه بشهادة حق، انا les gares ديال ال train انا خدمت فيهم من تاوريرت حتى البني نصار، فهمتي؟ رجعوا للدولة، رجعوا للقانون اللي كدير الدولة. ما يبقاش كيجي تقول لي راه قال لي المهندس، المهندس ما غاديش يقول لك هذه الخدمة هذه، والا هذا مهندس راه كيخدم ضد التيار، مفهوم؟ انا وعاد كان عندي مهندس، راني ذكرته في الفيديو، كان عندي مهندس جا قال لي كنقولوا للناس هاش يديروا هاش يديروا، ولكن كيديروا العكس. واش يدير لك هو؟ شغلك بينك وبين الاخر، هو كيعطيك ال plan كيخدم لك، كيقول لك ها باش تخدم ها باش تخدم ها باش تخدم. شكون اللي كيفلت منا؟ اللي كيوكل المهندس كيقول له خويا خدم لي بداك المعيار اللي كتعرف، انا خارج برا ولا انا غادي نخرج الطريق وغادي نتهلا فيك وخدم لي بالقانون، فهمتني؟ وتحياتي للرجال اللي كيطبقوا القانون ويخدموا به، وكنتمنى من النيابة العامة تفتح تحقيق في هذا الموضوع هذا ديال فاس، تفتح فيه تحقيق ما فيهاش. ان شاء الله السيد وكيل سيدي صاحب الجلاله يعطي التعليمات ديالو ويبحثوا في هذه الجريمة هذه. هذه جريمة هذه ضدنا كاملين، ماشي غير ضد هاد الناس هادو اللي طاحوا صراحة. ونسال الله ربي يرحمهم، وتحياتي للسلطات المحلية اللي قايمة بالواجب ديالها، تحياتي لكل راجل كيخدم بالشرف والضمير من اجل الخدمة النيت، ماشي من اجل 4 ريال. 4 ريال راه مكسوبه، ولكن الخدمة راه خصك تخدم، فهمت؟ الوطن راه خصك تخدمو النيت، تخدمو في قلبك، ما بقاتش في الراية والشعار خصك تكون هنا لداخل مخدوم، انت وطني، واخا تشقلب بك هكذا وتشقلب انت تبقى في بلاصتك ثابت صح من الحجر، يتفتت الحجر وتبقى انت، مفهومه؟ السلام عليكم، تحياتي للرجال.